بما أنه عم نحكي عن القضية اليوم، بشرفني أني أقدم فنان حمل قضية بغنائه بصوته، حمل قضية ضد الإرهابيين يلي قصفوا الأطفال والنساء بغزة، وكانت كل غنية من أغانيه مثل كومة أحجار على رأس الإرهابيين، كانت كل غنية تخوفهم وترعبهم وتكون مثل السيف القاطع على رقابهم. حمل قضيته بكل أنحاء العالم، ولكن إذا بدي أحكي فنيا بقول إنه خلق نجم من أول ما تخرج من عرب آيدول، كان نجم نافس كبار النجوم لدرجة إنه اختاروه يغني مع شاكيرا بالمونديال. بدي أقول إنه هالنجم أنا فخورة فيه، وبعرف إنه بنهار من هالأيام رح يصير نجم كتير كبير، لأنه قضيته كانت وطنه وقضيته كانت شرفه وكرامة شعبه. تحية كتير كبيرة له. بشرفني إنه الليلة يكون مع ملحن كبير وأستاذ جامعي كبير يلي هو الأستاذ هشام بولس، يلي رح يحكيكم أكتر عن صوته. الشاب اللي اسمه محفور على هالميراكس بفرحة صوته، حامل دمعة وجرح شعب، وهالشعب يلي حاضنه وحامله شايف فيه بصيص أمل. وأنا بقلكن هالصوت الكبير المقتدر رح يربح الميراكس ورح يضل ذكرى كل حياته، أفضل شاب عربي، محمد عسيف. محمد عسيف مبروك. لمحمد بيفوتوا مئات آلاف القراء تيقروا عنه ويقروا عن أخباره. مبروك محمد. طيب بقولوا ختامها مسك إن شاء الله، يعني يكون الختام الجميل بحضوركم. بصراحة حابب أحكي كتير، ولكن بعرف إنه كلكم تعبتوا. الأديب والشاعر الكبير والراحل محمود درويش له قصيدة طويلة وكبيرة، بس فيها جملة جميلة جدا: على هذه الأرض ما يستحق الحياة. يعني مش عارف شو بدي أعبر وشو بدي أحكي. جائزة كبيرة موركس دور، اسمحوا لي أشكر كل إنسان حط ثقته فيي ودعمني لحد ما وصلت لهذا المكان. أنا جدا سعيد فيكم، وبتشكر كل إنسان صوت لي ودعمني في هاي المسابقة. بدي أقول لكل اللي بحبوني وكل اللي دعموني، بحبكم كتير، ولولا دعمكم وتواصلكم أنا ما وقفت شون. اسمحوا لي أقدم هذه الجائزة اللي كتير مهمة بالنسبة لي إلى أمي الأولى فلسطين. بتشكر تواجدكم، وبتشكر الموركس دور الأخوين حلو، شكر كبير لكم، وشكر للي رشحني لأني أكون بهاي المنافسة. شكرا كتير لكم، شكرا للفنانة أحلام اللي أصرت أنها تكون متواجدة للآخر لحد التابع هذا التسليم. شكرا كتير لك، شكرا لكل إنسان دعمني. شكرا. صراحة مش محضر شيء، ولكن حابب أغني أغنية هيك صغيرة كتير بعشقها وبحب كلماتها، إن شاء الله بتمنى إنها تنال إعجابك، وإذا بتسمحوا لي أغنيها. كل يوم نقول اليوم تتحرك
تتحقق الأحلام يا قلبي يا محروم من فرحة الأيام. كل يوم نقول اليوم تتحقق الأحلام يا قلبي يا محروم من فرحة الأيام. وتاهت خطاوينا ومنه بدنيا اليوم تاخذ بيادينا ومنه بدنيا اليوم تاخذ بيادينا. وكل يوم كل يوم نقول اليوم من يصدق الإحساس وين الوفاء يا ناس. كل شيء متغير في عالمي حير من يصدق الإحساس وين الوفاء يا ناس. كل شيء متغير في عالمي حير وبننتظر ونخاف يطول الانتظار يطول الانتظار. ومهما حصل مهما حصل ما تنطفي شمعة أمل آه شمعة أمل. وكل يوم كل يوم نقول